السلام عليكم. شوفوا هذا الجهاز اللي هو بالمستشفيات، طبعا هذا ما ادري رنين مغناطيسي، اتصور هذا الجهاز مال رنين. طبعا هذا بعض المستشفيات تفتقر له، من ارقى الاجهزة اللي تشخص الكثير من الامراض. باع شلون، نشوف شلون شو مسوين ميز مال طعام ذولا اللي هم يعملون بالمجال الصحي. زين، اسألك بالله، هذا الجهاز لو الك، لو لابتوب الك، لابتوب انت، لابتوب اللي قيمته 300 الف، 200 الف، تقبل اولادك يخلون عليه شاي او يخلون عليه اكل او يخلون عليه اي شيء اخر؟ ما تقلب الدنيا وهو قيمته 200 الف؟ اكو لابتوب حتى ببرقة. زين، ليش هاي الممتلكات العامة انت هيك تسوي بيها؟ مسوي ميز طعام، هذا جايبينه حتى تاكلون عليه؟ ما تستحون؟ ما تخجلون؟ تاكلون سم ان شاء الله، سم تاكلون ان شاء الله بحق محمد وال محمد. هذا بمليارات جايبته الدولة. انتم مو تحجون على الدولة وتقولون الدولة والدولة فاسدة؟ والله انتم وامثالكم افسد من الدولة، قسما بالله العظيم. يعني هذا جايبينه حتى يعالجون به، يشخصون الامراض مال الناس، يعالجون به، مسوينه ميز مال طعام مال خلفوكم؟ هو ممتلكات عامة هاي، جرذام عليكم تصير، قسما بالله جرذام عليكم، وخاصة المجال الصحي. تروح هسه المستشفيات متروسة مقابر مال أجهزة كهربائية ومال سبالت ومال هذا. شنو ايش عايزة؟ بلك مقطوع، بلك ما يسوونه، كنديسر ب6000 دينار. زين، كنديسر ب6000 دينار، يشيلون الجهاز اللي مكلف الدولة مليون دينار، مليون ونص، يشمرونه بالزبالة، تدق عليه المطر والشمس. بربكم، بمعبودكم، لو هاي الكم، لو هاي اموالكم الخاصه، ماسحه تقبل انت؟ ماسحه تجيبها، تجيب لها هذا البور مال شو اسمه، تنكسر بور مال كهرباء، هذا مال تاسيس، زين، وتشكلها ترجعها. ماسحه ب1000 دينار ما تهون عليك تذبها؟ زين، جهاز بمليارات مكلف الدولة، زين، وناس تلزم عليه السرة وتعال باكر وتعال عقبه، مسوينه ميز مال طعام. شنو انتم؟ شنو من بشر؟ هم عندكم ذمة ضمير؟ وين وزارة الصحة؟ وين المفتشين؟ وين الأمة المخبوصة؟ وهاي الناس تشتغل بكيفها. خلوا عندكم ذمة، خلوا عندكم ضمير، مو طلعتوها من حدودها، طلعتوها من ماعونها. استحوا، خجلوا شوية، أموال عامة. والله العظيم جرذام تصير عليكم، قسما بالله العظيم. شاركوا هذا المنشور، خلي يوصل لأبعد مكان حتى يتأدبون ذولا.